بالنسبة للقبيه ديالنا هي كيفاش جات، مازال ما صلحناها ما والو. ها الكميمات ديالها كيفاش جاو. ها بالنسبة للقب ديالها كيفاش جا، la fermeture. هذا بالنسبة للجيب ديالها. ونتمنى ان شاء الله تعجبكم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. السلام عليكم، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. اليوم جبت لكم واحد الفيديو جديد ديال واحد اللبسه بالقطيفه. ها هو الثوب ديال القطيفه، يعني qualité زوينة. خدينا فيها، بغينا نديرو فيها ان شاء الله الفوقي والتحت ديالها والسروال. تقريبا كنحتاجو 3 متر ديال الثوب ديال القطيفه. اول حاجة غادي دابا نبداو ان شاء الله اللبسه ديالنا ديال الفوق. اول حاجة كناخذوا الكتاف ديالنا كنقسموهم على 2 زائد سنتيم، ولكن قبل كنخليو هنا سنتيم. هنا غادي نديرو فيه ان شاء الله، هنا غادي نديرو فيه السلسلة، يعني هذه غادي تخدم بالسلسلة، غادي تجي sport. بالنسبة لل col كنديروا الانسان اللي ضعيف كنديروا ليه 7، بالنسبة اللي عامر كنديروا ليه 8. هنا غادي نهبطوا ب2 سنتيم حتى 3 تمايا. بالنسبة لهنايا، هنايا درنا فيه تقريبا 7 سنتيم. ها هي دابا كنزلو كنديرو هنايا، كنهبطو هنايا بالكتيفات، كنديرو تقريبا كنطيحوهم ب 6 سنتيم حتى ل 10. بالنسبة للسيدة غادي نطيحوها ليها ب 10 ديال السنتيم، وغادي نجيو غادي نطراسيو السطر ديالنا مستقيم. بعد ما طيحات الكتيفات كنجيو دابا للجهة ديال التركيز. كنجيو للتركيز، هنا غادي نديرو فيه تقريبا 24، 22 زائد 2 سنتيم هي 24. بعد ما طراسات دابا غادي ندوزو للصدر. بالنسبة للصدر هي عندها 27، 26، 27. غنديرو 27 ديالنا. كنجيو لهاد الجهة كنديرو سنتيم على سنتيم، كنجيو كندوروها. ها هي هنايا طلعت هنا سنتيم على سنتيم، وكنجيو كندوروها. يعني دابا ها سنتيم على سنتيم كنجيو كندورو هكا. كنديرو دابا الطول ديالنا ديال هاد اللبسه. بالنسبة للطول عندها تقريبا 85، يعني كل وحده والطول الاختياري عندكم الطول، كل وحده وشنو كتلبس، كتبغيها طويلة اللي كتبغيها قصيرة. وكنزيدو لها 4 سنتيم، يعني كلها 85. كنجيو كنسطرو هنا، كنديرو العرض ديالنا لان الثوب متوي على 4. حطينا الحاشية مع الحاشية راه شفتونا في الاول. كنجو من الفوقي من هنايا من عند التركيز، ها هو كنجيبو حتى الاسفل. دابا راه قادينا. دابا غادي نجيو غادي تقطعوا دابا التلميذة على بركة الله. كنقادو دابا ال col. بالنسبة لل col غادي ننزلو ان شاء الله ب 13، لان حنا غادي نخدموها بالسلسلة وغادي نديرو القبيه، يعني لبسه عصرية منها كيتمه منها لبسه، يعني كتجي زوينة. هنا كنجيو كنديرو الدورة ديالنا ديالاش ديال ال col. هنا كنجيو عند التركيز كندخلو بواحد سنتيم، ها دخلي بسنتيم، ها هي c'est très bien. دابا هي اللبسه ديالنا. دابا غادي ندوزو ان شاء الله للكمام والقبيه. دابا الكمام، بالنسبة للكمام يعني دائما كنقتصدوا في الثوب، يعني كنقتصدوا في الثوب ديالنا، كنديروا الثوب ديالنا على 4 كما العادة. بالنسبة للكمام يعني كتمشيو على داك التركيز ديالنا ديك 24، شفتوها كتشوفوا العبار ديالكم. ودائما الاقتصاد في الثوب هي 24، يعني الثوب تبارك الله عليك مزيانه. دابا غادي طراسي. بالنسبة للكمام غادي نوريكم دابا الكمام كيفاش غادي تحصلوا، لان حنا درنا الكتاف طايحين، يعني غادي نبدا لكم ال traçage من الاول. ها هما الكتيفات، هذيك 7، ها الكتاف هي تلقات 19 حطيناها. دابا غادي نشوفوا الطول ديالكم، يعني حنا درنا الكمام طايحين تما 10 سنتيم ولا 8 باش طيحاتهم ب 10، يعني غادي تهز هي دابا الطول ديالها ديال الكم من تما من 12 طيحنا الكمام، ها هي حتى يعني عندها تقريبا هي 62. كنشوفوا 62 هي هذه، ها هي. يعني دابا غادي نعبروا من داك القنت ديالنا فاش من هنا غادي نعبروا دابا من هنا، شوفوا شحال الباقية ديالكم من هنا، يعني تقريبا غادي نجيو نشوفوا تقريبا 52. ها هي 52 هي اللي غادي نديرو في الكمام، وغادي نزيدو ليها la valeur ديالنا ديال. ها هو دابا 24 ديالنا ديال التركيز، راه وريتو لكم. دابا غادي نجيو ونشوفوا الطول ديالنا، راه وريت لكم كيفاش تحصلوا على الطول ديالكم الباقي ديالكم، لان درنا حنا اللبسه طايحين الكتاف تقريبا 52. ها هي 52 كل وحده، وهي 52. دابا كنزيدو la valeur ديالنا ديال لاستيك. بالنسبة لاستيك كل واحد والعرض ديالو، هي باغا 2 سنتيم في العرض، يعني غادي نديرو 4 سنتيم، يعني زادت 4 سنتيم ديالها ديال لاستيك و2 سنتيم ديال الخياطه. دابا بالنسبة لهنا كنجيو كنشوفوا العرض ديالنا، كل واحد والعرض ديالو. غادي نديرو تقريبا هنايا 18، غنديرو 18 في لاستيك، 18 في العرض ديالنا ديال الكم. صافي، وكنلاقيو داك الكم، ها هو كنلاقيو دابا داك السطر الفوقاني مع ديال التحت، وها هما الكمام ديالنا. دابا كنجيو لهنايا كنديرو 3 سنتيم، كنهبطوا بها، ها هي. كنجيو كنديرو هذا السطر شوية مائل باش كيجينا لكم مزيان، كيجيش فيه مائل، يعني كيجينا لكم مقاد. صافي، كنجيو دابا ها هو الكم ديالنا قادينا. دابا غادي ندوزو ان شاء الله للقبيه على بركة الله. الثوب دابا اللي شاطينا غادي نديرو فيه القبيه. دابا غادي ندوزو ان شاء الله القبيه ديالنا، يعني ها هو الثوب، غادي نحطو الثوب ديالنا على اثنان. دابا غادي نبداو معكم هذه القبيه على بركة الله. كنجيو للجهة مسدوده، ها هي الجهة مسدوده. هنا غادي نجيو غادي تعبر لكم هنا 6 سنتيم، سي غادي نديرو 6 سنتيم، 6 سنتيم ها هي. من بعد كديري 28 ديالك ديال العرض ديال القبيه. هاد 6 سنتيم غادي نديرو فيها، كنديرو فيها دوك الخيوطه ديالنا ديال القبيه، غنوريهم لكم ان شاء الله دوك السيو اللي كيكونوا في القبيه. دابا غادي نجيو نديرو تقريبا 28 حتى 30، حنا غادي نديرو غير 28 في العرض. هنايا كنديرو الطول ديالنا ديال القبيه 40، 40 حتى ل 45، يعني على حسب. حنا غادي نديرو فيها تقريبا 5، غنديرو فيها تقريبا 40. دوزو كنديرو 40 ديالنا في الطول، ها هي. دابا كندوزو للطول ديالنا، درنا فيه 40. كنجيو للفوق ديالنا الجهة اللي مسدودة كنديرو فيها 7 حتى 8 باش كتجي تما دائريه شوية، كيجي القب شوية دائري، كنديرو فيه 7 حتى 8. دابا غادي تقادو لكم. دابا دوري، دابا كنجيو كندورو، درت 7 سنتيم على 7، 7 طباشير. كنجيو هكايا دابا كندوروها، كدورو هادي هكا، شفتوها كتجي مقوسة في هاد الجهة. كنجيو لتحت، ها هو، ها هي 40، ها هي 40. كنجيو كنطلعو هنا ب10 سنتيم، من هنا حتى لهنا ب10 سنتيم، ها هي 10 سنتيم. وكنحسبو من هنا حتى لهنا، نتابعو مزيان، كنحسبو تما كنديرو فيه تقريبا 26 سنتيم. ها هي درنا دابا من هنا حتى لهنا 26، وجبنا هاد السطر ها هو ديال الفوقي ولصقنا مع 26، ها هو. من بعد الطباشير كنجيو بهكا، كنجيو كنديرو ليها بحال هكا، ها هي. كنقسمو هنا على 2 ثم على 4. هنا كنطلعو بسنتيم، هنا كنهبطو بسنتيم، كنجيو كنديرو هكا للدوره. يعني هي القبيه ديالنا ساهله، نتمنى ان شاء الله تعجبكم. دابا غادي دوز التلميذة غادي تقطعها لكم ان شاء الله. دابا غادي نجيو ان شاء الله دابا كنقطعوها، يعني دائما المبتدئات يكون شوية كيزعموا على المقص. كنجيو لهاد الجهة هاد الدورة ها هي. وهي البياسه ديالنا. بالنسبة للمونتاج راه ساهل، غنوريكم ان شاء الله الدرس ديالو، ونتمنى ان شاء الله يعجبكم الطريقة ديال الشرح، الطريقة ديال المونتاج ديال هاد الجيب. يعني فايت لبس معكم الفصاله. اول حاجة هاد ال patte هادي ديالو ديال الجيب راه ساهله تخيطوها، كديروا ليها شوية ديال الفيزلين، كتخيطوا هنايا سنتيم ديالكم، كديروا على شكل V، كتقلبوها وكدوزوا ليها المصلح ديالها. ها هي بعد ما تخيطات كنجيو دابا للجيب كنخيطوه هكا، حتى هو درنا ليه شوية ديال الفيزلين اولا la toile، كاين الفيزلين كاين la toile، كنمشيو بحال هكا. خيطنا. كندوزو عليه deuxième couture. كناخذو هنا بالنسبة للمبتدئات كتنبلو بحال هكا، حتى كتنبلوه وكدوزو عليه المصلوح وكتحطوه. بعد ما قدينا الجيب ديالنا ها هو كنجيو على le bord. اول حاجة كندوزو على كنحطو الجيب ديالنا هو مطراسي، درنا ليه الفناتي ديالو، كنديرو بسم الله، كنجيو على le bord ديالنا ديال الجيب، لان غادي نديرو جوج couture ات على le bord. دابا على الحاشية كنديرو deuxième couture، يعني الخيطه الثانية، يعني كنمشيو على حاشية الصباط. ها هي ها هو دابا الشيء ديالنا الفوق ديالو كديرو الخياطة. دابا غادي نوريكم كيفاش تحطوه. دابا هذا كيجي هكا. دابا الا بغينا نخيطوه غنوريكم دابا الطريقة. كنجيو دابا كنخيطو هذا كنحيدو كنديرو ليه الخيطه في الفوق ديالو، نديرو الخيطه في الفوق. وهو الجيب ديالنا هو اللي كيكون شوية صعيب، ولكن بالنسبة للمبتدئات يعني هذه الطريقة كتجي سهلة. دابا هو الجيب ديالنا كنديروا له ديك الصديفه ديالو. دابا غادي ندوزو ان شاء الله للمونتاج الثاني. ان شاء الله الطريقة التلميذة معكم غادي توريكم تكمل لكم المونتاج. دابا غادي نخيطوا الكتاف عاديين، يعني هي وحده راه كتعرف كيفاش كتخيط الكتاف، كديروا سنتيم ديالكم وكتخيطوا. ما خيطنا الكتاف ها هما ها الكتاف ديالنا. دابا غادي ندوزو دابا للكمام. التلميذة خيطات لينا الكميمات ها هما لصقاتهم، مازال ان شاء الله غادي نديرو لهم باقي لاستيك. دابا غادي ندوزو ان شاء الله كيفاش غادي تصايبوا la fermeture، يعني السلسلة ديالكم كيفاش غادي تقادوها على بركة الله. كنمشيو دابا للجهة ديالنا اليسريه فاش غادي نقادو اول حاجة. ندوزو ان شاء الله على السلسلة، يعني الاسفل هو هي دارتو شكل دائري، انا وريتو لكم مستقيم ولكن السيدة بغاتو دائري. هاد السلسلة يعني كتقلبوها دائما، السلسلة كتكون في الفوق باش ما كتكونش لكم reliée، يعني باش كتجيكم مزيانه الخياطة. ها هي دابا كيفاش درنا السلسلة. دابا هي كتخيط، يعني كتحافظوا على سنتيم ديالكم يعني حتى الفوق خيطاتها، يعني خيطاتها حتى الفوق. ها هي حتى ال col، ها ال col. دابا غادي نقلبوها، ها هي دابا غادي تقلبها وغادي تدوز عليها ال couture في الفوق. يلا على بركة الله بداي لهم من تحت. بعد ما قادت التلميذة السلسلة دابا انا غادي ندير لكم المونتاج نوريكم كيفاش كنجيو على le bord ديالنا. حنا غنديروا لها جوج خياطات، بسم الله على بركة الله. نمشيو على le bord. بعد ما دوزنا ليها الخياطة هي كيفاش جات. كنجيو دابا كنديروا deuxième couture، كنمشيو على حاشية الصباط بحال هكا، غنقادو الخيط وكنمشيو على الحاشية ديال الصباط هو اللي كيعطينا العرض ديالنا ديال الخياطة الثانية. بعد ما سالينا السلسلة هي في الجهة ديال اليسريه. دابا غادي ندوزو للجهة الثانية نفس الشيء كما درنا لهذه في هذه الجهة، يعني كنديروها لهذه الجهة الاخرى. قادينا السلسلة هي كيفاش جات. دابا غادي ندوزو للكمام على بركة الله. قاديت الكمام د لاستيك هما كيفاش كتشدوا العبار ديالكم بحال هكا وكتقطعوا. دابا غادي ندوزو للطريقة ديالنا كيفاش غادي نخيطوا. طريقه د لاستيك كما العادة كنشدو هنا لاستيك مزيان، حنا راه عبرنا ليه دينا شحال فيها، كنديروا ليه بحال هكا كنجرو هنا كنخيطو كنجرو. دابا كنجو كنهزو لاستيك ديالنا كنشدوه من هنايا، طريقه جد سهلة، كنديرو بحال هكا ونتابعو مزيان. ها هو كنقادو لاستيك وكنشوفو هنايا لاستيك ديالو واش مقاد من الفوق. هاد الطريقة جد سهلة. بعد ما قادينا لاستيك ديالنا دابا كنسدو الكمام، الكمام عادي يعني كتسدوهم السنتيم ديالكم كتحافظوا عليه، كديروا بحال هكا صافي كتمشيو على الخياطة ديالكم سنتيم. بعد ما ساليناها هي كيفاش جات الكميمات، يعني très simple وزوينين، يعني جاو انيقين هما الكميمات ديالها. دابا غادي ندوزو ان شاء الله على القبيه. اول حاجة انكم كدوزو ديك 4 سنتيم، كديروا 2 سنتيم على جوج بحال درتو ليها بحال هكا، وكدوزو على le bord. ها هي دوزنا عليها. من بعد كنجيو لهاد الجهة، ها هي القبيه ديالنا، كندوزو الخياطة ديك الجهة دائريه، هي كنحبسو هنايا. من بعد كنجيو كنديرو هاد الخياطة هنايا باش هنا يكون لنا ال finition. ها هي كيفاش جات القبيه. دابا غادي نوريكم كيفاش تقادوها ان شاء الله. كنجيو لهنايا، ها هو ها ال col ديالنا، كنديرو المنتصف ديال ال col، ها هو كتحطو بحال هكا. شتي حنا كنجيو كنديرو ليها بحال هكا، كنجيو كنديرو ليها بحال هكا، كنخيطو هو الاول الظهر. الله اكبر، نسالي ان شاء الله الاذان. هاني معكم. بعد ما خيطناها هي كيفاش جات، ها هو هذا كيكون على الوراء، هنا كيجي القدام كيكون fini. كنجيو نفس الشيء غنوريكم. ما خيطنا راه وريت لكم الكيفية ديالها. هنا بالنسبة لهذا كتجيبوا هذه مع هذه، ها هي كتلصقوها ها هي، وكتخلوا 1 سنتيم ديالكم. هنا غادي نديروا ليه ال surjet، من بعد كنجيو كنخيطوها. من بعد هي درنا ليها ال surjet، كنجيو كنخيطوه بحال هكا، كتفينا هكا بسنتيم ديالنا، وها هي القبيه ديالنا. ونتمنى ان شاء الله تعجبكم.